السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي وفيديو جديد. شلونكم شباب؟ أخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. لكن أصدقائي قبل أن نشرح لكم هذا الفيديو نرجو منكم أن تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس تخلوا عليه الكل بهذه الطريقة، أو أيضا تدعمنا بلايك أو تكتب تعليق أصدقائي بهذه الخانة. وبهذا الفيديو أصدقائي عندنا تطبيق ينظف لك سماعة الهاتف الذكي. طبعا هذا التطبيق ينظف لك السماعة من الأتربة، من الغبار، من رذاذ الماء إذا كان بها ماء، إذا وقع الهاتف مالتك بالماء. هذا التطبيق ينظف لك سماعة الهاتف الخارجية أو مكبر الصوت. رابط تحميل هذا التطبيق أصدقائي موجود أسفل الفيديو. حمل التطبيق وثبته على الجهاز الخاص بك ومباشرة ندخل إلى التطبيق. مثل ما تلاحظون أمامكم هذه الواجهة الرئيسية للتطبيق. تقدر تستخدم المود الأول أو تقدر تستخدم المود الثاني مثل ما تلاحظون أمامكم، وراح تضغط هنا أصدقائي راح التطبيق يصدر صوت جدا قوي. لاحظوا أمامكم التطبيق جاي يصدر صوت جدا قوي حتى لاحظوا أمامكم أصدقائي حتى ينظف لك السماعة الخارجية للهاتف. راح تضغط ستوب. عندك من خلال هذا الخيار أصدقائي تقدر تزود الصوت أصدقائي للأخير مثلا. لاحظوا أمامكم هذا التطبيق أصدقائي مثل ما تلاحظون تسمعون الصوت. هذا الصوت جاي يخرج مثل ما تلاحظون أمامكم من السماعة. هذا الصوت عندما يخرج راح يخرج مع الأتربة ومع رذاذ الماء مثل ما تلاحظون أمامكم. لاحظوا أمامكم أصدقائي يزود لك الصوت السماعة كلش قوي، ينطيك ذبذبات صوتية عالية جدا حتى تخرج لك الأتربة ورذاذ الماء من السماعة والأوساخ مثل ما تلاحظون أمامكم. طبعا أصدقائي تقدر تستخدم التردد الأول أو المود الثاني مثل ما تلاحظون أمامكم وتضغط هنا. من خلال أصدقائي هذه الموجات الصوتية العالية جدا تقدر تخرج رذاذ الماء وأيضا تقدر تخرج الأتربة، تنظف السماعة الخارجية الخاصة بالهاتف. تنظف هذه السماعة أصدقائي باستخدام هذه الموجات الصوتية العالية جدا، وتقدر تزود الصوت أصدقائي من خلال هذا المؤشر. لاحظوا أمامكم أصدقائي قوة الصوت اللي تخرج من سماعة الهاتف. طبعا يشتغل على السماعة الخلفية والسماعة الأمامية مثل ما تلاحظون أمامكم. يشتغل هذا التطبيق على هذه السماعة وعلى هذه السماعة. طبعا هذا التطبيق أصدقائي جدا رهيب، ينظف لك السماعة الخارجية الخاصة بالهاتف. يشتغل على هذه السماعة أصدقائي ويشتغل على هذه السماعة، يعني ينظف لك المكبر الصوت الخاص بك. يصدر ذبذبة صوتية جدا قوية من خلال خروج الهواء من داخل السماعة مباشرة راح يخرج مع الأتربة أو رذاذ الماء. احنا ببعض الأحيان أصدقائي يوقع من عند الهاتف بالمي لكن ما نقدر ننظف السماعة. بعد الاستخدام الطويل للهاتف راح يصير هناك أتربة، يصير هناك غبار، يصير رذاذ ماء داخل السماعة. باستخدام هذا التطبيق أنت تقدر تنظف السماعة الخارجية. عدد السماعات اللي كانت بالهاتف الخاص بك تقدر تنظفها باستخدام هذا التطبيق، سواء كانت السماعة الخارجية الخلفية أو الأمامية تقدر تنظفها بسهولة باستخدام هذا التطبيق، لأن هذا التطبيق يصدر موجات صوتية جدا عالية تخرج لك الأتربة والغبار من السماعة الخارجية أو مكبر الصوت الخارجي الموجود داخل الهاتف. وفي نهاية هذا الفيديو أصدقائي نرجو منكم أن تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس، ولا تنسون حبايب تدعمون بلايك حتى إن شاء الله نقدم لكم الأفضل والأحسن. وفي أمان الله وحفظه.